وبه قال حدثنا ابو بكر بن ابي شيبه قال حدثنا شريك عن الاعمش عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما امرت به فخذوه وما نهيتكم عنه فانتهوا وبه قال حدثنا ابو عبد الله قال حدثنا محمد بن صباح قال اخبرنا زرير عن الاعمش ابي صالح عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تروني ما تركتكم فانما هلك من كان لكم بسؤالهم واختلافهم على أنبيائهم فإذا أمرتكم بشيء فخذوه منه ما استطعتم ما استطعتم وإذا نهيتكم عن شيء فانتهوا وبه قال حدثنا ابو بكر بن ابي شيبه قال حدثنا ابو معاويه قال حدثنا واقع عن الاعمش عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وانهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اعطاني فقد اعطى الله ومن اعصاني فقد اعصى الله وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا زكريا بن علي عن ابن مبارك عن محمد بن سمقه عن ابي جعفر قال كان ابن عمر اذا سمع من رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا لم يعده ولم يقصره دونه